الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. الله أكبر الله أكبر سبحان الله. तुम भी कहो जोर से सुभान अल्लाह. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. الله حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب. وهم من كل حدب ينسلون. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم. الله أكبر الله أكبر ما شاء الله حياك الله وجزاك. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم. أنتم لها الحمد لله الحمد لله. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. ما شاء الله الحمد لله الحمد لله. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. ما شاء الله ما شاء الله. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. ما شاء الله ما شاء الله. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. الله الله أكبر. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة. الله أكبر الله أكبر. هذا يومكم الذي كنتم توعدون. ما شاء الله ما شاء الله الله أكبر حياك الله.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا وعدا علينا وعدا علينا إنا كنا الحمد لله ما شاء الله الله أكبر الله أكبر ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها الله أكبر الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها الله أكبر الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله. والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. अभी आप कुरान